أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش، مشفوع منقوش في اللوح والقلم. سيد العرب والعجم، جسمه مقدس معطر مطهر منور، مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم. شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كافي الغرام، نور الهدى كافي الغرام. صباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم، صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره، والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه. وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده، والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده. سيد المرسلين خاتم النبيين، خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين، راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين، سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين، والمساكين. سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين، وسيلتنا في الدارين. صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين، رب المشرقين ورب المغربين. جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله. يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، كشف الدجى بجماله. حسنت جميع خصاله. صلوا عليه وآله، صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما. آمنت بالله صدق الله